Donc, salam alaikum. Donc, نواصلوا الدرس ديالنا. On a déjà vu les alcanes, soit linéaires ou bien les ramifiés. On a déjà vu des exemples. On a vu aussi les cycloalcanes. Maintenant, on va voir les halogénoalcanes. Donc, un halogénoalcane est un composé organique saturé qui possède au moins un halogène noté X. Et les halogènes sont soit les fluors, ou bien chlore, ou bien le brome, noté PR, ou bien l'iode. Et le nom de l'halogénoalcane s'obtient en utilisant le préfixe fluoro, chloro, bromo ou iodo, suivi par le nom de l'alcane correspondant. Donc, on va voir des exemples pour mieux comprendre. Donc, prenons par exemple l'exemple donc CH3, on a CH3, CH, CH2 et on a ici un groupe ou bien un halogène noté BR et ici BR. Donc pour nommer ce halogénoalcane, on suit les règles qu'on a déjà vues. Donc les règles اللي شفنا déjà. Il y a أول حاجة فاش نبغوا نحدو le nom ديال un alcane. C'est la même chose pour les halogénoalcanes. يعني خاصنا نختاروا أطول سلسلة كربونية. Donc أطول سلسلة كربونية بحيث أن تكون كتحتوي على هذوك الجذور اللي عندنا هنايا بالنسبة لنا هنايا هادو ماشي جذور الكيلية ولكن هذا ان جروب الوجين سي ان الوجين. الا كان مثلا عندنا CH3 غنقولوا سي ان جروبمون الكيل. هذا BR كنسميوه الوجين. ce sont des halogènes comme ou bien Cl ou le fluor ou l'iode. هادو ce sont des halogènes. Donc قلنا هنايا les halogènes هما soit le fluor ou bien le chlore ou bien le brome ou bien l'iode. D'accord? Donc pour nommer l'halogénoalcane, on suit les règles qu'on a déjà vues pour les alcanes. Donc هنايا أطول سلسلة كربونية هي ماذا؟ هي البروبان. donc تحتوي على كم من كربون؟ على 3 كربونات. donc on doit numéroter هاد لاشين، يعني خصنا نرقمو هاد لاشين بحيث أن يكون عندنا هاد لي جروبمون BR يعني هاد لي زالوجين خاصهم نعطوهم أصغر الأرقام ممكنة. donc سوا غادي نبداو الترقيم من هنا ou bien غادي نبداو من هنا. donc إلا شفنا من هنا donc BR هنا غادي يكون في نيميرو 1 وهاد الBR غادي يكون في نيميرو 2. في حين إلا بدينا الترقام من هنا donc هاد الBR غادي يكون في نيميرو 2 وهذا غادي يكون في نيميرو 3. donc les indices le plus bas مي غادي نبداو الترقيم من هنا. donc نيميروطيو لا chaîne donc 1 2 3. donc le nom قلنا لو نون اللي بغينا نسميوه الا كان عندنا مثلا الجروبمون BR كنديرو برومو، الا كان عندنا الكلور كنديرو كلورو، الا كان عندنا الفليور كنديرو فليورو، الا كان عندنا اليود كنديرو يودو. دونك عندنا هنايا لي زانديس. اول حاجه تنحطو لي زانديس بحال داكشي اللي شفنا في لي زالكان. دونك عندنا لي زانديس، عندنا هاد الBR وهاد الBR لي او كربون 4 وهذا لي au carbone 2. donc le nom غنديرو 1,2. شحال عندنا من جروب BR؟ عندنا 2 يعني غنديرو دي la même chose اللي شفنا قبل. donc دي برومو donc دي برومو ماذا 1 2 3. اذا الالكان اللي هو بروبان دي برومو بروبان. نشوفوا لوطرو اكزامبل عندنا. دونك قبل ما نمشيو ليكزامبل الاخر هنايا هاد ليكريتور هادي ليكريتور سيمي ديفلوبي. هاد ليكريتور كتسمى ليكريتور توبولوجيك. دونك بور لي الكان قلنا l'écriture topologique on représente
seulement les liaisons entre carbone carbone. مثلا عندنا هاد الالكان. شنو هاد الالكان هاد الالكان هذا هو CH3 CH2 CH3. donc l'écriture topologique carbone carbone carbone. pour هنا بالنسبة لزالوجينو الكان عندنا CH3 وعندنا CH وعندنا هنايا CH2 دونك عندنا هنايا BR واضح. دونك فوالا دونك عندنا هنايا BR هنايا عندنا BR. دونك الا بغينا نديرو لا ريبريزونطاسيون توبولوجيك ou bien l'écriture topologique on représente le squelette carboné. هو هذا لو سكوليت كربوني. دونك شحال فيه من كربون؟ فيه 3. دونك هو هذا بحال هكا. هذا هو لو سكوليت كربوني. ولكن دونك فين هو الكربون نيميرو 1؟ هذا هو الكربون نيميرو 1. هذا الكربون 2 وهذا الكربون 3. مي هنايا غادي نغوبريزونطيو هادوك لي غروبمون بي ار. دونك بي ار رابطه، هاد الرابطه هي هادي بي ار وهنايا رابطه بي ار. داكوغ. دونك هنا اون دوا غوبريزونطي هاد لي غروبمون بي ار بي ار. الا كان عندنا الاكسجين كنمثلوه يعني جميع الذرات الاخرى اللي sauf l'hydrogène هو اللي ما تنمثلوش. داكوغ. دونك لو سكوليت كربوني تنمثلو لي ليزون انتر كربون كربون بار ان سيغمون، يعني هنا كاين كربون هنا كاين كربون هنايا كربون. الا كان عندنا شي اوتر جروب مثلا بي ار ولا اكسجين ولا جروبمون هيدروكسيل او اش، اذا كنمثلو لي زاش. الا كان عندنا مثلا جروبمون او اش هنا مثلا كنمثلو هاد الاش اللي كاينه مع مثال. نعطيكم مثال. مثلا عندنا CH3 CH2 عندنا OH مثلا. هاد ليكزامبل هنا الا بغينا نديرو لا ريبريزونطاسيون دونك عندنا دو كربون ها هما كربون كربون صافي. هاد ليزون OH كنمثلوه تنديرو ليها بحال هكا. داكوغ. باش تردوا البال هنا بالنسبه للزالكان كنمثلو كل لي كربون، لي هيدروجين ما تيتمثلوش. اما بالنسبه لهنايا بالنسبه لاش لي افيك اوترو اتوم بحال الا كان عندنا لازوت ولا الاكسجين ولا دونك كنمثلو هاد لو جروب. داكوغ. دونك نرجعوا هنايا للكور ديالنا. دونك هنا لا ريبريزونطاسيون شنو عندنا 3 كربون. ها هي 1 2 3. دونك هاد ليزون هي هادي بي ار وليزون اخرى هي هادي. دونك نمشيو لوطرو اكزومبل. عندنا CH3 CH CH2 CH3. دونك لا شين لا بلو لونغ هي هادي اللي كتسمى البيوتان بيوتان. دونك تنحطو البيوتان هو الاخر هنا الاسم ديالو هنا. لانديس لو بلي با فين غادي يعطينا؟ واش نمشيو نيميروطيو من هنا ولا من هنا؟ بيان سور من هنايا. دونك الا درنا نيميروطاسيون باغ لا غادي نلقاو 1 2 3. الا مشينا هنا 1 2 دونك 2 il est inférieur à 3 دونك لا نيميروطاسيون غادي تكون من هنايا. دونك غادي نديرو هنايا 1 2 3 4. دونك لو نون شنو غادي غنديرو لانديس 2 تيري كلورو ماذا؟ بوتان. كلورو بوتان لانه فيه 4 لي كربون. كلورو بوتان. بالنسبه للإكريتور توبولوجيك راه نفس الشيء راه شرحتها لكم قبيله. 1 2 3 4. ها هي 1 2 3 4. الكلور تنمثلوه. داكوغ مزيان. دونك هنا نمشيو لوطرو اكزومبل. عندنا هاد لاشين. شوفوا معايا هاد لاشين. دونك لاشين لا بلو لونغ اللي نختاروها خاصها تكون تحتوي على هاد الجروب. داكوغ. دونك 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. نو سي ما نقدروش نديرو هادي ونخليو هذا. داكوغ. يعني هاد لاشين اللي غنختاروها خاصها تكون
كتحتوي لنا على هاد لالوجين. دونك النيميروطاسيون من غادي نبداو من هنا ولا من هنا؟ الا بدينا من هنايا، الا بدينا دونك غادي نمثلها لكم. انا غندير الترقيم 1 2 3 4 5. هنا غادي نديرو 1 2 3 4 5. دونك شوفوا معايا هنايا الترقيم بالاحمر شنو سيعطينا لي زانديس. الترقيم بالاحمر تعطينا اول انديس هو 3 وثاني انديس هو 4. دونك عندنا 3 وعندنا 4. دونك نيميروطاسيون بالاسود اشنا ستعطينا 2 وتعطينا 3 2 و 3. دونك لي زانديس لي بلي با دونك هذا غادي نضربو عليه. دونك غادي نحيدو هذا وغادي نحتفظوا بالترقيم بالاسود. دونك لو نون باش نسميوه. دونك هنا يردوا معايا البال، راه عندنا ان غروبمون اللي هو كيف داير ان غروبمون ميثيل هذا، وعندنا هاد الكلور. داكوغ. دونك عندنا في نديرو لوردر الفابيتيك، ما تنساوش لوردر الفابيتيك. عندنا الكلور كومونس بار سي وهذا غروبمون ميثيل. دونك سي كتسبق الميثيل، سي كتسبق ام. دونك غادي نبداو ب 2. دونك عندنا هنا 2 تيري كلورو ماذا كلورو. فين كاين الميثيل؟ في الكربون نيميرو 3. دونك 3 ميثيل. اطول سلسله شحال فيها من الكربون؟ فيها 5. دونك بنتان. واضح. بالنسبه لليكريتور توبولوجيك كنغوبريزونطيو لا شين. دونك 1 2 3 4 5. دونك هذا نمثلوه هو هذا وهذا كنمثلوه هكا. راه لا مثلنا لتحت ولا مثلنا الفوق راه بحال. داكوغ. سوا هذا نديرو ليزون هابطه لتحت ولا نديروها هابطه طالعه الفوق، سي لا ميم شوز. صافي تري بيان. دونك جيسبر بيان تفهموا هاد لا نومونكلاتور ديال لي زالوجينو الكان. مانتونون غادي نشوفوا واحد لوطخ بارتي